السلام عليكم، تحية طيب متابعين، وياكم مصطفى. طبعا قبل فترة نزلت، تقريبا شهر صار، نزلت على هذا الساعة ال copy اللي هو K9 Ultra Max. هاي الساعة copy كان لأفضل، قلت لكم افضل نوعية حاليا موجود بالسوق وارخص واحد، تقريبا السعر 30,000، 35,000. هذا النوعية copy بس الشاشة شنو؟ LCD، ومميزات يعني تقريبا زينة بيه، تقدر تخابر وشغلات بسيطة. موجود الشرح كامل عليه على القناة. هذه النوعية ال copy الأولى، وأثناء الفيديو قلت لكم أكو نوعية أفضل من هذا اللي هو AMOLED، هو هذا اللي حكيت لكم عليه من شركة G-Tab، والنوعية مالته اسمه FT8 Pro. هذا نوعية اكو Ultra، وتقدر تشتري الجيل الثامن الاعتيادي، الشكل الاعتيادي، وهمين اكو نوعية تشبه ساعات الهواوي والسامسونج، تكون مدورة، قايش مالته راح يجي وياه مو لاستيك، قايش طبيعي جلد يجي وياه. هذا النوعية هم من نفس الشيء، اثنين قايش يجي وياه، الاخضر وشنو البرتقالي، هاي نفس اللون هذا راح يجي وياه. المهم هذا الجهاز طبعا شاشة AMOLED، شوف مثل ما تشوفون بي اول شيء always on display. طبعا هذا تقريبا اذا تحطه ويا الاصلي مالته ما راح تشوف فرق هواية بيناتهم. بنفس الشيء مايك تقدر تحكي بيه، وذن الدقم كلها يشتغل، وهذا هم من يشتغل. شوف هسه حاليا خلي اشوفكم اياه اول ما افتح الشاشة. طبعا راح انزل الاضاءة حتى تشوفون الشاشة كلش زين، راح انزله بس حتى تشوفون الاضاءة لان الشاشة AMOLED وجاي يأثر عليه. شوف هسه اول شي ال compass جاي يشتغل بيه، هذا البوصلة كامل دا يشتغل بيه، اي شيء تشوفه بالاصلي موجود. شوف هسه حاليا هذا الانواع الجوية هم موجود، والحلو بيه تدوس على هاي الدقمة راح تطفي البرامج اللي دي يشتغل بيه. شوف هسه حاليا ذني كلها انا فاتحة، اقدر اطفيها. طبعا سرعة الاستجابة بيه كلش قوية، تدوس عليه شوف مثل ما تشوفون كلش سريعة. شوف هسه حاليا مثلا حتى بيه لعبة تقدر تلعب بيه كامل. شوف هذا الحاسبة اذا تفتح الاصلي نفس الحاسبة، ما راح تبين الفرق بيناتهم. بمميزات كلش حلوة، حال حال ال copy البقية موجود، تقدر تخابر بيه، تحكي بيه، المايك مالته كلش مضبوط. هذا ال Siri، خلي اشوفكم اياه، ارفع الاضاءة. هاي هذا هم من يشتغل بيه الدقمة، خلي اشوفكم اياه. ادوس عليه، شوف هذا تشوفون يشتغل. وهذا هم من تقدر تغير بيه الدقمة شلون تستخدمه. مثلا اريد ادوس عليه، من انا حطيته، من ادوس عليه يفتح لي المكالمة، اقدر اخابر منه وادوس اي رقم، واقدر اخلي ارقام اللي اريده. فتقريبا هذا يعني صراحة بالسوق افضل نوعية copy لل Apple Watch 8 Ultra. انصح بيكم على هاي، يعني صراحة لي هسه اول مرة دا اشوف ساعة copy بهالمميزات كلش قوية. فانصحكم اذا تشترون اشتروا من هاي، واذا عندكم يعني فلوس اقتصادي مثلا 30,000، 25,000 تريدون، هذا النوعية كلش مضبوطة، K9 LCD شاشة مالته وهمين ممتازة، وتصير عليه 49، تقدر تبدل القاش مالته، وهذا هم تقدر تبدل القاش مالته. صراحة انها هم الدقم مالته حقيقية، تدوس عليه وتبدل القاش مالته، وال design مالته كلش مضبوط كأنما Ultra اصلي. فلهنا وصلت نهاية الفيديو، اتمنى استفادة من عنده. مثل ما قلت لكم هذا الفيديو مو اعلان لجهاز copy، وانما جاي انصحكم به اذا تريدون copy مضبوط، هذا الشركة G-Tab FT8 Pro احسن واحد. قلت لكم سعر 60,000 الى 75,000، كل مكان يختلف، فأنا تقريبا اشتريته ب60,000. وإذا تريدون نوعية اقتصادية كشكل، هذا هو أفضل واحد من بقية الكوبيات، تقريبا أسعار 30، 25 واحد، 25,000 عفوا، فال K9 Ultra Max. بس إذا تشترون خلي 20,000، 30,000 عليه وخذ لك هذا، راح تستفاد من عنده كلش زينة. واشوفكم فيديو جاي، مع السلامة.